واخيرا جربت كاع انواع الهاكر اللي Free Fire، الهاكر، الزيت، التفعيل، كلهم فيهم نفس الفائده. المهم هاد النهار جاي نكشف لكم كاع انواع الزيت اللي Free Fire، وغادي نعطيكم امثلة لل youtubers، وغادي نوريكم النوع ديال الزيت، وغادي نجاوبكم على السؤال ديالك كيفاش هاد الناس ما كيتبندوش. في الاول، شنو هو اشهر انواع استخداما حاليا؟ كالتالي: aimbot، وكاين aimbody، كاين aim block. واول لهم واشهرهم فيهم هو aimbot nick. وغادي نهضروا على كاع انواع وشكون كيستخدمهم. اول حاجة هي aim nick، وغادي نوريكم كيفاش دايره. كما كتشوفوا كيضرب الاحمر بنسبة كبيره، وكاين بين طلقات صفر بسيطين، ومنين غادي نشوفو، من غادي نديرو scope، غادي يبان الصدمة حرفيا. كيضرب headshot في العنق والصدر وجميع الانواع. هذا هو aim nick اللي يعني كتير youtubers كيستخدموه بحال الرومانسي. كما كتشوفوا الدراري، حنا دابا نمشيو للقطة ديالو. شتو الدراري بالعرض البطيء شتو كي داير الدراري؟ شوفوا شوفوا، شوفوا الدراري، ال aim في بلاصة والراس في بلاصه، وبين انه من اول شخص كيستخدم aim nick، يعني اول شخص كيستعمل الزيت aim nick هو الرومانسي. تم الاثبات فعلا الدراري بالاول الهاكر اللي كيستعمل الهاكر اللي هو الرومانسي. ودابا نمشيو للهاكر الثاني اللي هو جيكسو. الدراري جيكسو هاكر كما شفتوا الدراري، يطلع لكم دابا اللقطة ديالو. كما كتشوفوا الدراري، غنديرو دابا تشوفوا الدراري. كما كتشوفوا دابا الدراري نديروه بالعرض البطيء. كما كتشوفوا الدراري، ال aim في بلاصة والراس في بلاصة الدراري، يعني كلشي مخربق. يعني جيكسو حتى هو كيستعمل ال hack، وكاينين بزاف كيستعملوا الزيت، مثال M10 والسومينزو وبزاف واحد اخرين. وغادي نمشيو للنوع الثاني اللي كيستخدموه بزاف اللي هو ال aimbody. كما كتشوفوا الدراري، ال aimbody كيضرب في العنق، في الكرش، في الرجلين، في الراس، في كل شيء كيضربو احمر. يعني الدراري فهمتوا كي تيدير هاد الزيت، وباينه شكون هاد الشخص اللي كيستعمل هاد الزيت ومعروف. بالمناسبة هاد الشخص اللي كيستعمل هاد ال hack غادي يطلع لكم التصويره دابا ديالو في الشاشة، عرفتوا ولا لا؟ وهذا هو مشهور عند الايفونات ونادر ال PC. وكاين aim drug اللي كترفع السلاح شوية كيضرب headshot. دابا غادي نجيو للسؤال الاخير، كيفاش ما كتبندش الحسابات ديالهم؟ كتبند، ولكن كارينا كتاخذ وقت طويل باش تكتشف هذا الامر. والسبب هو ان هذوك اللي كيكونوا دايرين ال hack كيكونوا دايرين حماية مشددة وقويه اللي ما غاديش تقدر كارينا تحل ديك العقدة، بحال شي فيروس ما يمكنش ليها تحلو كارينا. ولكن مع الوقت كتحل هذيك الحماية، كتفك بشوية حتى كيدير شي غلطه حتى كتمشي ليه الحساب ديالو وكيتبند. واش فهمتوا الدراري ولا لا؟ وكما كتشوفوا الدراري، قارينا ماشي كتكتشف داكشي، ولكن مع الوقت من كتكتشفو كتحيد الحساب ومن بعد كيتبند الحساب. واذا الاعجاب ديالكم للفيديو، ما تنساوش like و subscribe، ونتلاقاو في فيديو جاي، و peace عليكم. باقي أكثر مما مضى. فلما أنخنا ركزنا الرماح فوق مكارمنا والعلا، وبتنا نقبل أسيافنا ونمسحها من دماء العدا، لتعلم مصر ومن بالعراق ومن بالعواصم أني الفتى، وأني وفيت وأني أبيت وأني عتوت على من عتى، وما كل من قال قولا وفى، ولا كل من سم خسفا أبى، ولا بد للقلب من آلة ورأي يصدع صم الصفا.